أهلا يا موسى البولاني. بك أكثر. ايش قد عمرك موسى قلت لي؟ 12 سنة. مع السنة العمر كله إن شاء الله. الله. نسمع مشاركتك حبيبي. إن شاء الله. جسام يا ضنوتي رايح رايح من عيوني فدوى ما راح من الحركات في الحركات وانت نور البصر رايح رايح من عيوني ما شاء الله. يا وليدي تدري بهذا قلبي انطعن بمصاب ابوك الحسن عقب الحسن انت الامل ظليت تاني الزمان ولاني على ثوب العرس تلبس جفان فدوى تنيت الزمن والامل وانا يا ابني انخطف لوني ما شاء الله. ودعيتني شبعت انتظر يا وعد رايح رايح من عيوني. شوف القفلة ما شاء الله. شوف القفلة. ما شاء الله عليك. أنا أبوسك لأنهم مو بعيدين عليك. كل التوفيق لك موسى البولاني. والله موسى قلت لو ما دايسين كلهم اقوم من وراهم ادوس عنهم. كان من بدت المسابقه لليوم ما دايس عنهم واحد. قلت كلهم اضغط بدال. فرحانين بك موسى. حبيبي اسوي مظاهرات اذا ما يختاروا. موسى الآن أنت تأهلت ويانا. اي أسرت منك تختار مدرب. عافيه موسى. حتى عندك يكون 4 وياك مدربين. المرحلة. 1 2 3 4. نعم 4 عندك. 1 2 3 4. أنت مالك علاقة باللي يحكي هواي وياك. ركز يا في ايدك. خليني اقول لك شغله او نصيحه. اتمنى تلتقي بكل المتسابقين مال العام اي واسالهم على مهدي العبودي والتقرب. انت ضغطت لاخير واحد. انا اول واحد ضغطت. اخير واحد انت قوه يلا ضغطت. نعم اختار. الشيخ ميت. الله حبيبي حبيبي. تعال تعال خل ابوسك. تعال فدوى القلب. التوفيق شنو انت يا صوتك موسى. ملائكي والله. اكلك بالاخير. كل التوفيق يا موسى البولاني.